انا فرحان بزاف حيت شبروا هادو، وكنتمنى ان شاء الله المغرب يتنظف من هاد الاوباش هادو اللي هما سيطروا على المغرب كامل وكلاوه بيدهم وبرجلهم. وشنو العلاقة ديال لطيفة رأفت مع هاد العصابة هادو؟ وتسمعوا معنا كلشي القضية. لطيفة رأفت باللي كانت مزوجه مع هاد الراجل هذا المالي، كانت مزوجه بشحال هادي. قال لك باللي واش شرا لها الفيلا، وهي راه ما شرا لها لا فيلا لا والو. الدريه كانت مدلله عند محاسن الثاني، كان كيعتبرها بنته الصغيرة، ديما يجيبها للقصر. وشرات الفيلا عام قرديش باش شرات الفيلا شحال هادي قبل ما يتزوج بيها. المهم اما بالنسبة لهاد العصابة هادي، عصابة كبيرة وباقي كيتجبدوا فيها الريوس كبار السي محمد، منهم قضاة ومنهم اطباء ومنهم عارضات ازياء، نزل الابناك اللي سردوا الفلوس. المهم عرفتي نتفرجوا عليهم مزيان، نتفرجوا عليهم. هادي كنقول لك دابا الدرويش تلدد لي على هاد اللحظة هادي، اي انسان درويش وفقير يتلدد لي على هاد وتشمت لي في بنادم. عيد تشمت انا كنتشمت في بنادم هاد الساعة، يلا بغيتي ولا كرهتي. المهم الله يرضي عليكم، انا راه فقير في حالي فحالكم، تعاونوا معايا وديروا لي لايك وديروا اللي عطا الله. حنا دابا نستمتعوا مع هاد الناس هادو اللي كانوا حاقريننا شحال هادي كيحقرونا، وتعاونوا مع خاكم وشجعوني، وان شاء الله نبدل المحتوى ديالي وكلشي.